هاي، كيفكن؟ ان شاء الله تمام. اليوم جبت لكم اكله كتير طيبه والكل بحبها من الكبير للصغير، واللي هي مقلوبة الباذنجان على الدجاج. رح اقول لكم شو هن الاغراض اللي انا محضرتها اليوم. عنا باذنجان، بصل، بطاطا، بندوره، ثوم وبقدونس للتزيين، وعنا حامض للدجاج. عنا دجاج مسحب ودجاج فخاد. بالنسبة لبهارات الدجاج عنا فلفل أسود، 7 بهارات، بابريكا، ملح، قرفة وزنجبيل، وعنا ورق غار وعود قرفة وهيل وقرنفل. ما فينا ننسى غير الرز، عنا بسمتي وعنا رز عادي. أول شي رح نعمله هو رح ننقع الرز. أنا بدي كباية رز بسمتي وكباية رز اللي هو بيقولوا له بالعرب مشهورين فيه الرز المصري. يعني أنا هلا بدي آخد كباية بكباية. دايما بنقع نص بنص، بتصير الرز بتطلع حبة كاملة، ما بتكون مخبصة. عربية. وهيدا الرز المصري رح انقعهم ومنشوف شو بدنا كيف بدنا نتبل الدجاج. هلا انا هون عندي الدجاج منظف كل شيء. كيف نظفته؟ حطيت عليه بس ملح ورحت غسلته. اكيد بكتر كتير ملح، وبعدين بتركهم شي دقيقه، بعدين بروح بغسلهم. وهلا اللي بدي اعمله انه بس بدي ابشر الحامض عليهم. انا هيدي طريقه على طول بتبع بكل اكلاتي، انه لازم ابشر حامض على الدجاج وبعصر عصره حامض عليهم، لانه بحس ريحه الدجاج بتتغير. هيدي الطريقه انا بتبع مع كل دجاجاتي. رح اعمله هلا انه رح اعصر عصره حامض، يعني نص حامضه تقريبا على كل هدول الدجاجات، بس كرمال الريحة مثل ما قلنا تطلع على هالشكل. أنا اللي عم بعمله هون عم بخلط الدجاج كتير منيح، وعم بتأكد إنه الحامض صار مغلغل بالكل الدجاجات ومع البهارات أكيد يلي هي أساس هذه الطبخة. أكيد بيكون أحسن إنكم تفوتوا البهارات لجوات الجلد كتير منيح وتفركوهم. هلا بدي احط الطنجرة على النار وحط شوية زيت نباتي وبلش اقلي الدجاجات كرمال يحمر وجهن، وبنفس الوقت البهارات يطعموا مزبوط على الدجاجات. اللي رح اعمله هون انه رح احط شوية مي مغلية على الدجاجات كرمال اسلقن، حتى من بعدها اشكل الزفرة يلي بتطلع على وجه الدجاجات. من بعدها بدي احط المطيبات يلي هن البصل، ومثل ما نكون شايفين هون ورق غار وعود قرفة وهيل وقرنفل. هلا انا عندي هون اخذت المية الدجاج وحطيتهم على جنب كرمال اطبخ فيهم الرز لبعدين. وهلا عم بقطع الباذنجان شرائح بالطول، حتى بعدين زيد عليهم ملح ويطلع منا المي كرمال ما يشربوا زيت كتير معي بالقلي.
هون خلصت قلي البطاطا والباذنجان، وهلا عم بلش بهر الرز كرمال بلش ستفهم بالطنجرة. هلا هون حضرت كل الأغراض حدي كرمال بلش ستف بالطنجرة. ما تنسوا كتير مهم انكم تحطوا بالقاع تحت الطنجرة ورق زبدة حتى ما تحترق معكم الوجه ويكون معكم الشغل اليبرة مثل ما بيقولوا. بلشت تحط البندورة أول شي تحت، من بعد البصل والثوم تكون هيك حبات كبار، هلأ بدوبوا بصيروا مثل الهوا ما تعتلوا هم. من بعدها حنحط الباذنجان، قعدون خليهم يرتاحوا على وضعهم، نحطهم حد بعض وحدة حد الوحدة. هلأ هون عم ستف الدجاجات اللي عندي اياهن حد بعض. اكيد ما حطيت كل الدجاج، تركت شوية دجاج صفين حتى زيهم على وجه الطنجرة اخر شي. وهلأ بدي احط بطاطا وبيناتهم يعني هيك، وبعدين بدي اضغطهم بالرز. هون انا شلت هدول الباذنجانات وحطيتهم على جنب كرمال حطهم بقلب الرز، كرمال هيك انتو عم تاكلوا يطلع لكم باذنجان هيك everywhere، كيف ما كان باذنجان ويا سلام. ولا اطيب من هيك. حطيت اكيد الطبقة الاخيرة الرز من فوق. من بعدها شي كتير مهم انكم تطووا الباذنجان هيك مثل ما نكون شايفين وتكبسوها منيح، كرمال من بعدها نجيب المية الدجاج. اكيد مية الدجاج ما بنكبه ابدا، دايما طبخوا فيه الرز كتير كتير كتير، بتعطي نكهة طيبة للأكلة كتير. بدكم تنتبهوا هون كرمال ما يخبص معكم الرز. خلص مجرد ما شفتوا المي غطت وجه الرز وقفوا، ما بقى تزيدوا مي. بدكم تنتبهوا انكم تنوصوا الغاز على الاخر بس تغلي معكم المي وتحطوا الغطا على الطنجرة. بهذا الوقت هون انا بلشت احضر سلطة اللبن والخيار، كتير طيبة حد المقلوبة. واكيد ما فينا ننسى انه نحط شوية نعناع مجفف على وجه اللبن، وكمان توم ورشة ملح. ومن بعدها بنحطهم بالبراد كرمال يكونوا جاهزين عنا للأكلة. وهون بلش العد العكسي وصار لازم نقلب الطنجرة. شو بتقولوا، بتقلب الطنجرة كلها ولا لا؟ أكيد يعني ما فيها اتنين يحكوا فيها. وهون إجا مين يساعدني؟ إجا البطل يساعدني ويقلب عني الطنجرة، لأنه أكيد ما في يقلبها لحالي. يلا are you ready? No, I'm not. طب يلا اوكي I'm ready. بسم يلا الله. بسم الله. شو انتوا بتقولوا؟ كامش مبينة. انت شو بتقول؟ مبينة كامش علي أنا. ما شاء الله. يا سلام يا سلام. وهيدي منشيلها شي فاخر على الاخر، وما لكم الا ساندي لتطلع المقلوبه مقلوبه. شو ليك عم حركه حتى ما عم بينهز. شوف هلا انا ما رح كذب عليكم، رح اعطيكم اسراري. اوكي بدكم تعرفوا شو هو السر لناجح معي الكيك حبيبي؟ خبروني السر. خبرينا. اكيد انا بدي اخبركم السر. السر هو انه بس تطفوا على الطنجرة. اوكي انا تركتها تقريبا ساعة على النار، ساعة بس منوسة عليه يعني شمعة تركته. اوكي تركته ساعة على النار، خلص تركته مغطى. جبت حرام غلفته بالحرام، حرام يكون سميك عندكم. اوكي غلفته منيح، ومن بعدها تركت الطنجرة كمان شي تقريبا شي 20 minutes، شي 3 ساعة تقريبا بالحرام.
ومن بعدها شو عملت؟ مثل ما نكون شايفين، جبت الطنجرة قلبها البوس هون. هو السر بالقلبة. ايوه السر بالقلب يمكن والله يمكن. ايه بقى وهيدا هو، وهيك بتصير عندكم. بتتركوها شي 5 دقايق هي وقلبة وبعدين بتشيلوها. اوكي؟ هيدا هو كل السر. الله وكيلكم خبيت عليكم شيء. هي أكلة بدها صبر. هي اكل بدها صبر، يعني لو كنتوا جوعانين ليك قصتها نار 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 نار، يعني يعني ما في لبت الطنجرة. اوكي؟ يعني لو كنتوا كتير جوعانين، اذا بدكم تاكلوا شيء عن جد يكون هيك منظره حلو، خاصة الضيوف بس يجي عندكم ضيوف وهيك بدكم تعملوا شيء حلو بدكم تنطروا عليه. اما اذا كان اهلية بمحلية اوكي، يعني فيكم خلص الواحد ياكل، انه ما ضروري تعملوا هذا الشيء، بس هيدا حلو اذا كان في عزيمة عندكم او شيء بيطلع كتير حلوة. anyways هلا انا هون شايلة شوية دجاج على جنب سفاين. اوكي ما حطيتهم كلهم كرمال انه زين الوجه شو مزين اوريدي حبيبي. انا عم فكر انه ما زين. لا بس حطي لنا هالدجاجات وهالمكسرات فوق هالبقدونس مشان نبلش ناكل وانا جعت كثير. طيب اوكي كرم عينك. رح احط شوي هون هيك. اوكي بلش يوقع عنا المكسرات. اتس اوكي. رح احط دجاج شوي. وهلا يا حلوين شو بدنا نعمل؟ صار وقت انه ناكل. استاذ البوس اللي عندي هون شو عامل؟ ضلوا يصور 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 لحتى بردت شوي بس ما بيأثر. يلا بكسرها بالنص. رح فرجيكم حبيبي، فيك تقرب شوي. بدي افتحها. رح فرجيكم كيف الرزاية اختار الرزاية جوا. احنا ما بنغش، كل شي عنا سليم. اوكي شوفوا لي هالمنظر. يا سلام يا سلام. انا في لكم من عندي الريحة شي خطير. هيدي الريحة، اما شي نظري بحس انه عن جد حبيبي استن شخصي استن احلى واحلى. شوفوا لي الرزات كيف الرز اختار الرز هون. شو اطيب شي حبيبي مع المقلوبة؟ لبن وخيار. ايوه لبن وخيار. بصير ما ناكل لبن وخيار لحد المقلوبة؟ ما بصير. رح احط هون معلقة جميلة من اللبن وخيار. وهلا بعرفك انه انت بدك سلفة تاكل، بس انا بدي اتمزمز قد ما في. شو بسم الله. كأني عم باكل ورا عنب. بتدوب يعني الرز صحيح كمشة، بس الرز بتدوب دوب بالتم محمد شكل منه رهيب. شهيتينا عن جد شكل رهيب يعني الرز ولا اروع. يا سلام يا سلام. على فكرة البندورة شيء اختياري، اذا بتحبوها انتم حطوها، اذا ما بتحبوها ما تحطوها، بس نحن بننقي البندورة تنقايرة ناكلها مش نشيلها لانه كثير بنحب البندورة. بندورة. بندورة ما في اوصف لك شو شيء يعني رهيب. رح ندوق الباذنجان هلا.
باذنجانة خطيرة. جوعتينا، يلا اعطينا شو لقمة. لا هسه بدنا نترك مثل ما نطرتني. رح نترك بعد. حرام عليك. حرام، كفاية. وهلا عن جد حرام، لازم تذوقوا هذا الشيء. وهلا في لكم انه خلصت حلقتنا لليوم. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوا لايكوها وشير وسبسكرايب، وانا بحبكم كتير. باي. هون الاستاذ ما عاد فيه عم بياكل. ما صدق وقف التصوير ليبلش ياكل. صحتين. على قلبك حبيبي. شو رأيك؟ هالمقلوبة شي فاخر على الاخر. يعني انا ما بعرف كم صحن حرفوت هلا. صحتين حبيبي، صحتين.